نسوي تحدي بين سوسو واحمد، ياهو اللي يقدر يتسلق ويصل اول واحد فوق هو الربحان. خوش، يلا يلا انطلقوا، صعدوا تسلقوا عليه نشوف ياهو اللي يربح. طبعا كرار هنا ما من ضمن التحدي، كرار يجي يتسلق يطلع الله عنده. يلا اسرع اسرع سوسو احمد، يلا سوسو، ايه اسرع سوسو احمد، يلا يلا. الراد لها انتباه انتباه، شلون السلم مثل السلم تصعدون. ايه ايه عافية. طبعا سوسو راح تربح. يلا اسرع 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 احمد من قدام، اسرع يلا اسرع اسرع احمد. سوسو احمد راح يربح. سوسو اصعد، ما عليك بي، اصعد احمد، بس راد الانتباه. يلا اسرع اسرع احمد، ايه هيك، ايه ايه هيك هيك، بس انتبه مقابيلك. سوسو راح تصعد طبعا اثنينهم. يلا احمد ما اقدر. يلا سوسو اسرع، ايه ايه اسرع. اوه سوسو الربحان. يلا سوسو ربحت بالتحدي. يلا شو نزل، يلا شلون، شوف كرار، شوف كرار، هياته كرار. ايه هيك راد انتباه على كيف. يلا نزلوا من فوق. يلا ما اقدر. يلا انزل انزل هيك شلون. سوسو ربحت بالتحدي طبعا. احمد هم وصل، وصلت انت احمد لي فوق، بس على اخر شيء تقول ما اقدر. شاف هذاك الجاهل ما قدر يكمل. سوسو ربحت بالتحدي. يلا سوسو يلا انزلي انزلي. يلا سوسو ربحت، احمد خسر.